لعلنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. منورين الدنيا كلها وصباح الخير وصباح السعادة. اتعودنا ان احنا لما حد بيجي يسألنا في اي حاجة خاصة بشؤون حياتنا انت عامل ايه، فتقول له الحمد لله انا كويس. طب انت سعيد؟ الحمد لله سعيد. طيب عندنا بقى في مجال علم النفس والكلام ده كله، وقبل ما اقول دي بس احنا ممكن نقول ايوه سعيد والحمد لله سواء كنت سعيد او مش سعيد. اوكي جميل خالص. طيب هل عندنا بقى في مجال علم النفس، هل في عندنا ادوات او وسائل او طرق بتخلينا نقدر نعرف هل صحيح الشخص ده سعيد ولا لا؟ طبعا في، وهقول لكم النهارده على سر من اسرار المهنة. يعني اولا انا حابه ان حضراتكم النهارده تشتغلوا اخصائي نفسي او طبيب نفسي، ونستغنى شويه عن المهنه بتاعتنا كام دقيقه كده. يمكن بعضكم ما يكونش اصلا كان بيحب علم النفس ولا بيحب الطب النفسي، لكن خلونا نعمل كده تجربه بسيطه وسريعه وعمليه نقدر من خلالها من نفسنا من غير ما ان احنا نحتاج اي مساعده خارجيه انها تبين لنا وتوضح لنا طبيعه ظروفنا الحقيقيه. اوكي، يبقى الموضوع باختصار فيما يتعلق بموضوع السعادة. لو جيت سألت حضرتك انت سعيد في حياتك الزوجية زي ما احنا قلنا، هنقول الحمد لله انا سعيد. طيب انا بقى حابة من حضراتكم زي ما قلنا كده هنعمل سايكاتري، كل واحد من حضراتكم هسأله مجموعة من الأسئلة، وده بنسميه اختبار نفسي أو بنسميه مقياس نفسي. بعيد عن الكلام ده كله، هي هتبقى مجموعة من الأسئلة. طب هنعمل ايه بقى في مجموعة الأسئلة دي؟ السؤال اللي حضرتك هتجاوب عليه بإنك سعيد جدا هتدي على تدي نفسك فيه كام؟ 5 درجات. 5 درجات. طيب افرض حضرتك ان انت سعيد بس، هناخد 3 درجات. طيب سعيد نص نص ونص، هحط درجة. طب مش سعيد لا قدر الله، هدي نفسي 0. لو مش سعيد هدي نفسي 0. اتفقنا؟ نبتدي؟ موافقة؟ موافقة. يلا نبتدي. السؤال الأول، هل أنت سعيد باختيار زوجتك؟ هنا زي ما احنا قلنا سعيد باختيار زوجتي، سعيد جدا زي ما احنا قلنا. يا اما هدي نفسي 5 درجات، يا اما هدي نفسي 3، يا اما هدي نفسي 2، او هدي نفسي درجة واحدة. وخلي بالكم من حضراتكم الموضوع ده لانه مهم وبيقيم جزء كبير جدا من علاقاتنا اللي هي بالذات العلاقة الزوجية، واللي بينطبق على الرجل بينطبق ايضا على المرأة. بس بما اننا مجتمع ذكوري، بما اننا مجتمع ذكوري هتبقى الصيغة بلغة ايه؟ باللغة الذكورية يعني. طيب ده السؤال الاولاني زي ما احنا قلنا، هل انت سعيد باختيار زوجتك؟ سعيد، بتبقى سعيد بجد لما انت بتبدا تقعد تسترجع ذكريات الخطوبه والتعارف الاول مع الزوجه الجميله. سعيد لما بمدى التفاهم بينك وبين زوجتك، باخلاصها ليك، بتشعر بالسعاده لاخلاصها ووفائها تجاهك. طيب احنا كده وصلنا تقريبا للسؤال الخامس. بتشعر بان انت سعيد بجد بجد يعني وانت راجع البيت وهتقابل الزوجة، بتبقى مبسوط لو انتوا الاتنين قاعدين بتقضوا وقت مع بعض. لما بيبقى في حوار بينكم بتبقوا مبسوطين، بتبقى شاعر فعلا بالسعادة، ولا بيبقى الموضوع بالنسبة لك ممل وعاوز تقوم تخرج او تنام او طيب سعيد لما بتاخد الزوجة معاك في السفر، بتشعر بالسعادة الحقيقية لما بتسمعها بتدعي لك. في المجمل كده لو انت حبيت تدي نفسك درجة في مدى الاتفاق بينكم وبين بعض كأسلوب حياة بصفة عامة، ممكن تدي نفسك كام في الدرجات في ضوء الجدول اللي احنا قلنا عليه؟ طيب العلاقة، طبيعة العلاقة الحميمة أو العلاقة الجنسية بينكم انتوا الاتنين سعداء فيها، محققة لك سعادة وحاسس ان انت فعلا مبسوط وسعيد، ولا أداء واجب؟ لو انت بتمارس نشاط رياضة مثلا، قراءة واتيفر، هل بتبقى بتشعر فعلا بالسعادة مع الزوجة؟ بتعرف تطبخ هي حلو فالأكل بيعجبك، ولا بتاكل كده جبر خاطر؟ لما بتروح تشتري هدية بقى للزوجة وما إلى ذلك، فعلا بتشعر إنك سعيد وبتشعر إنك مبسوط؟ نقول إيه كمان؟ زي ما احنا قلنا تقييم العلاقة بينكم بصفة عامة، شكل العلاقة مجملها ممكن يكون كام؟
لما بتقعد حضرتك مع نفسك وبتقارن الزيجة بتاعتك بزيجات الآخرين، فبتشعر إن هي أفضل ولا هي زي الكل ولا هي عادي ولا هي أسوأ الزيجات؟ وفي أي برضو درجة من الدرجات دي زي ما احنا قلنا بندي الدرجة بتتراوح من 5 للزيرو. طيب زي ما احنا قلنا فيما يتعلق بالمقارنة، لو قارنا، لو بدأت حضرتك تقارن الحالة الزواجية مثلا من البداية لمرور 3 سنين لمرور 10 سنين لمرور 15 وما أكثر، هل العلاقة اختلفت أو في حصل فيها تغيير ما ولا للأفضل ولا الأسوأ؟ برضو حضرتك اللي تقيمها، والكلام ده سر بيني وبينكم مفيش حد هيعرفه خالص يعني. طيب اوكي، المشاعر، هل في مشاعر حب متبادلة وما الى ذلك، ولا العلاقة جافة قوي وروتينية؟ طيب، تحب ان الزوجة اللي مع حضرتك حاليا تكون هي زوجتك في الجنة برضو ولا طيب، دول باختصار، انا حبيت بس اقولهم باختصار. دي مجموعه من الاسئله ممكن من خلالها نقدر نقيم علاقتنا الزوجيه. وزي ما قلت لحضراتكم، السؤال اللي انا بجاوب عليه ان انا سعيد جدا بدي لنفسي فيه 5 درجات، سعيد بس بدي لنفسي 3، يعني عادي كده بدي لنفسي، احنا قلنا 3، بدي لنفسي اقل كده بدي لنفسي 2، لا بدي لنفسي 1. واذا كان الموضوع بقى يعني ما فيش سعاده خالص فبدي لنفسي 0. واللي هتتلخبط معاه الحسبه دي ما يتعبش نفسه خالص، بس يوصف يعني يقول لي الاجابات على الاسئله وانا احسبها له واقول له التقييم النهائي ليها. لكن في المجمل لو درجاتنا وصلت يعني اقتربت من 100، لازم نعرف ان احنا كده بفضل ربنا سبحانه وتعالى ان احنا سعداء جدا. فوق 60 بنبقى سعيد، لو 20 فبيبقى يعني ده اقل، يعني السعاده المحدوده طبعا 0. احنا عارفين النتيجه. في كلتا الاحوال انه ان احنا ممكن نبقى حاصلين مثلا على درجه 60 وما الى ذلك، او حتى على درجه 20. ممكن بنبقى محتاجين لتدخل بعض الاصدقاء او خبره الاهل، او ان الزوج والزوجه بيقعدوا مع بعض يتفاهموا لاعاده تقييم وشكل العلاقه بينهم وما الى ذلك. انا بس حبيت اقول لكم الموضوع ده باختصار، لانه موضوع السعاده او ان الانسان يجاوب بجد، ما يجاوبش بشكل روتيني او ما يجاوبش بشكل دبلوماسي. وعشان كده انا حبيت ان حضراتكم تقولوا الموضوع ده بينكم وبين نفسكم لوحدكم من غير ما حد يشوفكم، وان انتوا تدوا لنفسكم الدرجات، وانا واثقه ان شاء الله ان هي هتكون قريبه من 100. يلا باي باي.